مريم، يعني انت ليش بحياتك مراقبة موتور؟ بأبو رمانه ما بتركبوا موتورات؟ لا، نحن بأبو رمانه بنروح على البسكليتات، بس من المالكي مبلا نطلع على الموتورات. ايه دخيل بنات المالكي لاجلك انا. اطلعي اطلعي، بس انت تمسكي بخواصري مشان على الكواع ما تسلتي. ايه بس لا قوي تشديها، لانه انا بتكركر، لانه بغار انا بتكركر، انا بتكركر. لا لا ما تحط ايدك على الخواصر. عصافير الحب. يعطيك العافية. الله يعافيك. اشتغل عند النقاش؟ مزبوط. روح خبره قول له المعلم عمران اجا. يلا لحظة. زعلانة؟ والله ما بعرف شو بدي أقول، بس هيك مستحية من حالي. لسه ما صار له 3 أيام ميت، ما بعرف وينه، كنت دفنته كان هلا لسه ما نشف ترابه. قال شو أنا طالعة معك على هالموتور وعلى صهصنة وضحك، بس والله غصبا عني أنت كثير ضحكتني. هيك هي، هيك الدنيا.